فاعل متفاعل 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 رفع البقاء من بلاد المسلمين قرب الأنام إلى القيامة مسرعين ظلمت الطغاة بأن حول جناية وتصيب دوما في البريء طاهرين تتمايل البنيان أطفالا حنين وتصب نارا دون رهف الساكبين وتلاشت الأولاد من أسر حميم وتضاعف الآلام دوما ناذرين فئة اليهود ولم تكن أبدا مقيم متهملا بعقاب عهد الفاجرين بسماحة الأبناء كنتم حافظين بكماه رهفتهم كذا متناعمين غلبت يهود على البلاد شنيعة وبدون ذكر مساعدات فلسطين جعل الشجاع الفاتحون صلاحهم بخشوع قلب دون خوف القاتلين منه الإله سماحة وحماية وكمال نصر بالملائك فاتحين سنرى البلاد المسلمين متناعسا لسكون عيش ما هجابوا سائلين عزمت صعاينة ومن تبعت بها وبدعم مال والصداقة مقبلين صعبت يهود بسوء أرض قلوبهم بعداوة لرجال أرض المؤمنين شهداؤنا المقدام أنتم مفلحون عجبا لأمر المؤمنين الصابرين والتطوير يوما علمكم على السماء وتلاشت اليهود أبدا خاسرين يا ربنا أنقذ أخانا المسلمين من ظلم فجار اليهود الفاسقين يا ربنا أنقذ أخانا المسلمين من ظلم فجار اليهود الفاسقين. شكرا. السلام عليكم.